أزول في اللون حنسوف يسونا تمليلي ثقي تنميرتي كل ويد يوسان تنميرتي ويداك ديها كانتا كوني تاكي تيركوا أكل لا كاواش تسوغارا تنميرت إمسا رمضان عشاب يغدي زورا يجين غزال مقارب ديوسان أرذاكي غادي مسلايا فين يخدم أنا كتاب دينا كان كراي مسلاينا في رمضان وقبل ما حسب أسف كاوال خطر نسيت باب الدوني تساقي هذا شو ما هي مسلاي داخل البعض يوار خطر لا نسيني برد انا بكاد مسلاي ضاف بالله لانه قال يغران محسب هاد مسلاينا فيه ونا عمي قال يغران دايركتي دياويه هاتا شو يخدم هاتا شو سكواسي وتخللت والسناره وين بو قال سي زمرن لا دعني وفريد والله بكاد مسلاي ضاف بالله اسمح صني ولي قال ديري راه بكاد تخميم الفلاس تجيني كاينين ناس مرد اسكيا يا رسن خطر كايوار لا شو تعطي الغرف اللون الساقية مسلاي عف ليديسيون عف قذليسن عف ثمازيغ ناقص ثمازيغ هو كذا هو الساقي ولا رمضان ينايد وهي كان إذا أول ما عاد مسلاي في مسلاي تفلي ذوين يدي سوفوني ذليسن استقبالي دونك هذا صاغ أول رمضان صافو مسلاي غير عفاين يخدم اسمي لا قلنا ذي السداويل لي زاني 70 اين يخدم لا شو دعني كي غاولي كيف كتمسي راه فين شتني خاطر ذاين خدمان ديك السكواس اللي واد سباع يدي هكان تمور كنا تسيري ثبنا 80 اي لا كذا عرفت تمسي راه فين خدمها بري 80 ماذا عندي نخدم من دي 80 اي كي تجيبونا كي انت دير ثوره في وارد تمسي راه فلاس اي في ثلاثه دعني ذاين كيخدم ثوره غير يتهكين امشي يعني اللي دي 20 تا 25 30 سنه عزتك يعني وتعطي الغرف اللون كاين مدينه رمضان عشاب تخميم ما حسب اين كنت زهون سقرو ذا مزوارو السيو كان من زوي دوني ثيو بيكش ما غادر تمسير تمازيغ تقبايلي ارغورس نتا كطرفان ذي زوزو او كطرفان سيتادير ماشي ناسيونال نو اوفيسيال يمرني صغار تقبايلي دونك سي تتوغين يورا تتوغين ينا تتوغين يخدم اما عيناني اما فرا بنار اكذويا تيني دي زروح نغوري اسام زوارو ذي دوني ثيو ميكشما اضغرا ثمس لايثيو رمضان عشا بيكشما صغرا ذي لونفي رشيد شاكر اون كطرفان دونك تاكيك تمزور تشاريا يكتشورنا قارو فاشو هكا يبان دام زوارو إمزورا يتغوزونا سالو لا عمر سهيل فلاس ولا ثورا أثاثا مزوارو إلى بارمي لي بيونيي أس ديفوي بور ليديسيون إي كتابين تمازيغ نغا تمازيغ سيتادير كو سكواس ميلا بيونيي سيتادير ذا مزوار سكواس يتغوزونا سالو سكواس ميلا ذي السداوي أرمي تسورا لذلك كدي تروحو نوري هكا وندير هكا رمضان ويحمل راه تكشمل شعبان ديال رمضان بروبري وفيغوري اي دونك انا حبسها فولا فين يخدم فين يورا فين ديدنا وفين مازال يخدم لكن كان ما حسباش ندودي البغي هاد المسلاي كان فين كان في القديشه كنتورا في ليديسيون اما ستمازيغ اما في مازيغ خاطر لا شغال يخدم بنادم اكوالي لكم بدنا توالي دبان الديثافات دي فوا نسيو سيجني لان الشغال ويا يخدم بنادم ولا ماذني هنا غير من نتاكارا قبايليت لما نتوالى راه مليح اي ليديسيون كيس قبايليت هي ونسيكسن الشغل ذي الظلام ذي شغل تيكوال وحدك ذي شغل تقوهورن لما نتقدر من تقبايليت اي فانش تاكيا كون دنيا هكا ثاني ميرتان قران تاع رمضان ميغزورو يكوني غورنا محسب تيضا غشان دم قران تيضا غزال دم قران اللي تقبل الله عرضا نتريوا كل كاواش تروح ضاع ديني ضايني تخدموا ثانوا ولا غورك يعطيك الصحة عيارة يعطيكم الصحة غير كلي تنمير ميدو سما ساكي وانا ما زرع باللي اسي شبه ناس عزيز في مدينة كلي بون دو ويكاند لا فان سيمان عزيز سام بون سامك ودار يلا يبارك
كنوي كان الشان كنوي كان الشان يتملي ثاقين يتسبد تيدوكلالين نكثر مولا شغلي فدوا كان ما كنقارن منظومات دي جينيراليتي في ليديسيون هاكي اما دين نخدم كاين ثورة لا ميزون ديديسيون هاكي سبد ارتيد دي سكواس 2009 2009 بدا غاد السفوره هكا ثورة صولا 38 37 فرتد بانتين ديت الدون السنه كي كانت فاعطين ديت الدون توالمت ديت ذولي وين كاين لا كوفرتور بوندات ليس يورا مراد ديت يرناثن شو كان قبل الدوره محسوب سين سوفو كاينين راس مولا شغل فات بدا يعني تواخذ من سيزيك بونسي القرن 19 داكين باش ناوي الوهي باش نزرط شويه تواخذ من انا ويت ياخذ من وهكا il faut se situer dans l'histoire باش نزرط سيدني كان سنين نسدو ليديسيون هاكي بون لا سيزيك ماشي نكون ديما زويره لا سيزيك بون تبدا محسوب ليديسيون سونس مودرن بون اللي سنا قاعد يتفانا هكا بون تبدا ديال القرن 19 بون ديال الوقت هذه الدولة لفرنسا بون ديال الوقت من فرنسا سميتها ما كانت تزرام مي ديك الشمن روميين ارتمورتنا وقبل هذيك الشمن تشكان داكا بون تشكان دي مسناون نسن الوقت ني سيتي با دي زونيفرسيتير مزوره امورا مقران زعما ديك الشمن اطاس العسكري العسكر ولا المغران الجنرال نوط واكي لان دي ميسيونير ريليجيو au sein de l'État باش محسوبه الارضون ثوثنا مشى دارن لي زالجيريان ودي زدرنا افريك دو نور اثني دارن ارديننسن وكذا كي وران ولما لي زونيفرسيتير بلو تاريخ les universitaires روميين il faut compter la fin du 19e siècle يدبلن les universitaires مزورا العسكر les missionnaires religieux وذو من قار لا غون غيتموت القبايل لي بير بلون باغ اكزومبل هاد بدا اخيرا بون كرا كديسن لان ويدي تواسن النطاس ميشبان لا كابيلي لي كوتيم كابيل لا كابيلي لي كوتيم كابيل يا ودسن دو سنغيا دان فو سنغيا سنغيا دان دي فرنسا ليديتور بوشان بون يا 3 فوليوم شتي لاسن زمر غادي نير بلي ثمورت القبائل المراه غتنزل داخل لي ليفراكي تفهم يسمون انتو الدار تفهم شحال غاشي كلان دي تو دارني شحال لان يدلسنا النظام بون دو درايو من ناسين الا ينبذ ليس قرناس ايتود سور لا كابيلي بروبرمون ديت نقول تغريغ على محسوبه كان بونس الكماليس نتاورت كان شويه لي باج تيدي يعجبني قراغثنت ان يدي وندم داك اللي غير ابراهيم صالحيه كان ثانت ولا لا كوفرتورينس تساعدي ان يد الليفرنينغ تصافد ديكس افموس القبايل ان كاك ديف شحال يمزدا غير لاندي تدارت شحال كزكار نيسان شحال كغيا الحشاكو شحال يخرفيين شحال الزمريين شحال تنقلين ايتود سور لا كابيلي بروبرمون ديت كارات يسميس كارات وكذا كثر محسوب ايش بلا ويدي لان بون دي الانترنت كاين واقيلا ساعه ولا مزرعه عطيتي دبويا ماشي فيسبوك وكذا كيلان دونك اطاسي كوران اما في تموت القضايا اما في ورا النظام ماشي نكون كان محسوب يدلهان روميا فران دارن لي ديكسيونير مزورا سميتي ديفرون دي روميين اثني خدمن اما في قبايلي اما في المشاق اما ديال الماروك في الشلحيت في تريفيت فيادويا ميرسي ديستان اوغ لاطاسي سوفران كاينين كاغوري ثورا كيديون تقصيه كاين ان ديكسيونير ديفرون 1905 سوفوسي كورا ان ديكسيونير تشاويث يورث Hugues attache les dictionnaires des soufars, il souffre de kabyle français, il souffre de chaoui français, il souffre de même en 3 langues, kabyle, arabe, français. 3-4 dictionnaires des soufars. Wagin, c'était un missionnaire, des مرض ناقين روميين وكذا كذي مزورة دي روميين ديال الوقت ني محسوبة ديال ماشي دي ميزون ديديسيون قال لي لي امبريمور ما صات كتاب تستوي على الامبريمور اكتي دي السفار en toute légalité سين قريبه ديك فون القرن 19 في 19e سيكل بدانا نسنولفون محسوب ويدنا القبايليك زوارن هاد بدا كان شي راك يسمعون وين يتواصل النطاس السلاميس بوليفا
بوليفا يسفور التكتافين انت تاروثنت ماشي انت تسفور انت ما تاروثنت داكسي دي السفار يسفرد بون دامديا باغ اكزومبل سنات بون دو فوليوم دو ميثود دو لانغ كابيل méthode de langue kabyle première année, méthode de langue kabyle deuxième année. Deuxième année, il y a bon ça a zalam Qur'an. Je suis arbidé de l'islam zouarou. يقولن استقبيليت إكسان انشني الفوليوم انشني لي باج جبر بين عدد 450 باج لاندكس يفرض dans 1913 نتا يسمى méthode de langue kabyle يفرض dans 1913 جبر بين ديال الانترنت واقي يفرض dans 1913 داشي لاندكس يحكود بون يتاويد استقبالي ثنين الوقت ثنين استقبالي ثنين زيك يتاويد استقبالي الوقت ثنين في ثمورة القبايل ذاين سنة زعما القرآن خاطر بون سي ان تيمونياج تقبايليت في ثمورة القبايل دو لا فان دو 19e سيكل ديبي دو 20e سيكل bon بوليفا اسمها méthode de langue bon deuxième année لانوياد bon بوليفا بن سديرة صدقاوين سيناكين ويد ديالنا في اللسان ويد يسفون إذ وكذا قد يسفون زواطاس لي بير بلون دي مرافض نيروميان سميتها ما كنت نير نثني محسوب مين روحان دا شو مسني لان دقول الا ياسن دقول هذا غاوين نكوني هذا غاوين ردين نسن يغال فاقن محسوب فاقن بارك من راطاس فاقن باللي ذي المحال على كل حال لن ويد يغال محسوب هكذا مسيحيا زرام لا فاميا مروش بون كاغيلا لي لا غراند كابيل بون دي بليد ولا تاك مونتاز وزلان تاك لي فامي بون سي الوقت ني وغال نتا تفون تفريد كين دين بون دينا كيروميان دا شو كان ماشي تنشتكي المقصود ان بون خدمت يمرضنا خدمت لو فيشيي دو دوكيومونطاسيون بربر يسعى زعما قران سبدنتي ديك سكواس 1946 ديال 4 ثيراسن يسعى زعما قران بليزيور بوين دو فيو خاطر بون ديكس ثمس لايتي قلان دي كتاب ينسن تقبايلي ثنين زيك تقبايلي ثني قلان دي لي بوبليكاسيون كي الفيشيي ورتتصفضارا مالوروزمون ناضي خطاين بون ديك لي سنين دي فانتورا مثلا ما درو على بري بون فين ما قران كاين لا كاليتي دو لا لونغ إذ لسنا كين سوفرنا روميان بون لي بير بلون كين مرضنا كي روميان اشوري سنه زعما قرانا في مسلايت خاطر مرضنا كي روميان اللي سيمان السن تقبايليت حفظ تقبايليت زعما غادي دير راكي كسماون جون ماري دالي اوني جون فوا لو بير لونفري جاك لونفري جون ماري دالي انت سيمانيس محسوب كوم ترافاي بيرسونيل يسوفر تسين لي ديكسيونير تقبايليت يون ولا ندير تسعطني سين يسوفر دان ديكسيونير تقبايليت كابيل فرونسي ديباس 1000 باج 1040 1050 باج اكسا يساعد راني ويسين فرونسي كابيل وانا شغل ستا ريزومي ومزواروني ضم شطوح 250 باج هكاكي en les jeunes voix tassi di soufar bon tsari gouren af l'habitation kabyle af Zota af Yadouya Jacques Lonfri agin يسنطارو ضارومين يسنطار يخدم شحال يسبسني يقيم في تونس يغالي يروح دار تموت القبايل يستنطق قبايليت بون ثورا وزغر ما دير غفله سن يعفور بي موثن بون قال مرا موثن شفيغ جاك لونفريس نعطيك شويه مراديسي ولا كدي تليفون بون دي فرنسا بون تتاوشتيس تستعقلوا ديال بون ديال 100 ثوراج دغا ديسيو اللي كان كاع سينير جاك لونفري قريه جاك لونفري سيمانيس هيك دقا مسكين ولا راك مسكين هكا قريه جاك لونفري سيمانيس دقا بون كدا كين هيس بدن لو فيشي دوكيومونطاسيون بربر فمسلايتي قلنا ندير بروشير نسن ثلها خاطر تقبايليت نزيج الشغار خاطر ما تجي نثني كتارون وكذا كيسان دي زانفورماتور اطاس لي زانفورماتور يسان ديال الوقت النيم تيلاوين نتمورت القبايل ورسين نتعرفت ورسين نتا فرونسيست ماك تحكو تمطوط نزيكا فوسطا ورتفضل اماشتني اما الفوكابولير اما المثل مران نزيك اما المعنى الا كلشي ديكس الفوكابولير تكنيكي لا لي زيكسبرسيون دلانت لي بروفيرب لي دوفينات اذا كلش نثني مساكيت التارون كان از تحكو تمطوط فوسطا نثني التارون هذا التارون استقباليت مي كفان تيراني از خدم لا تراديكسيون اتي تسفرون ستان ليفر لا بلوبار دي بروشور نسن بونتيم شطاح 100 باج
100 باج كان كان يسان تسفو عندك تيكوار تكتافين تيمقرانين كم تضرب داني بعض السنتين لي كايد بلايد نهني قلت دي سفران لو ديكسيونير دو بربر ليبيان عاود غاز بالك تولي لا كوفرتور نسلاكين نكيس دي عاودن دي تيزي وزون دي مرض ناكين قلت دي سفران داغني غازال النظام إلا قاتل تنيني خاطر كيش باربين تفضل لن ويثيوران معنا وليت واش نراطاس لورتوغراف ذي مرض ناكين ايروميان لي بير بلون اكسر سن لساس لورتوغراف ينستخدم كثورا هنا قاعدين مزوره خاطر بون ويثيوران قبل النسان يشبان بوليفا تارون كان على حساب الوقت اللي ما يرون غروم اثارون جي اش ار او ام AGHROUM أعرم تيرانيزيك ولا تقولوا فراغون ولا ما نتا محسوب يتسالوا هكا ديال لي زاني 50 60 تسميت دي سوفريس فرنسي واحد هكا كي يتسالوا يبود كان تيراني تقديم امراض نيروميات نيثني كسالسن لساس اون باز سيانتيفيك الورتوغراف كي نستخدم كثورا مولود مع مريسي مانيس ماشي نتا ديسلو فان الورتوغراف يبود زعما غادي 90% الوكا ديال كيسي ديبوين يفدرس هكا شويه شنو يسيفدر اش يفدر ديكس ديال مثل لو سون خو لو سون خو امراض نيروميات تسالو تافيك اش رنونس هكا سوادا شطاح كاين طراطيف نوبي تقارن في الوين رنونس انا باندي سوادا ما مريني يفاق باللي بون لو اش هكذا بون شطاح نيس رنونس سوادا الزاي ولا شي ديت ماشين دير الوقت لي ماشين هايكرير ماشي لورديناتور تخمضيني شي هو بون ما مريني سيران اكس على بلاص اشنينغ هكذا بيدغني زرا بلي اكس كيس خدام انت النظام خدام دي مور نصب نيور دي مورا دي بون مسلايين لوروب دو ليست داك كيف دير مع مريني لورتوغراف نسان الاثنين ماشي تاموسني ورسينا زران لا شو كان بون سي بار سوسي دو بريسيزيون لا نوتاسيون الاثنين تسكن الخلاف يقال ذو هكذا دو ذو تارون كان سدو وحدس لا لتر دي ما ذو تارون سدي رنون سكاثين قد سفلا نونس قد سفلا دونك ما امريكا سميت دي بود ما امريكا سميت دي بود دير وقت نين لان يمسنا ولا كيما انت مزيان تبدا تسالون قارن باللي ولاش الخلاف قال ذو هكذا دو ثورات يقول مكسيمانيو توا قال هضر غاشي غادي نهضر ذو كذا اذا قاد مخلف نديثير على نكوني نقرا ذرار يموشا لتوارك يقارن ادرار الا الخلاف ديال المنطق كان ولاش الخلاف ديال المعنى ولاش الخلاف ديال البرنامج دي ثيره الا قاتد كل ثيره مراد اتصل بسبب الغاشي يكوه من دي ثيكا داكي مراد مطا فرانسيست ماشي كان تنطق فرانسيس ديال بارين يتسنطق ديال مارسيل ما تيرا يوث بون وين لاند ديال بارين شيني بارتير سغو يهضران وين لاند ديال مارسيل شيني بارتير نكون سرو يهضران الا الخلاف ديال المنطق ولا شي ديال المعنى ولا شي محسوبه كاين يا با ديفيرونس فوندامونتال محسوبه شي من يروميا ثاقي نعم داسن سا نو باري ناتوريل نكوني سا باري با ناتوريل ما نورا ذوك دو كيف ماشي كان ذوك دو قلان الا جو اكو دو بون كميثورا سي مامري ذا ساون بون تاروثن سي ونسكيل افيك اون سول ليتر فوالا دونك مامري il a apporté des modifications à game de شو كان الاساس دو قاعدين تيديفكان des مرض ناكين يروم يعني مرض ناكين دونك لو فيشي دوكيومونطاسيون بربر سوفرون داتاس بون فدان سيت ديال الاربعه تيراسان يغال رحنا الحراش يغال كراند ديال الجزائر والشومان دي كليسين مازال مكانين ارثورا هربي 1976 اندهت فلاس المينيستير دو الانتيريور الناس التراب بركاكون الناس بركاكون انا الناس بارنس كان مفتاح في كورانسن ضراح بسان امورا مقران ويروح ويقيم كان هكا كان يسمح سوق حبسن اسوفراغين كدليسن en 1976 دا شو كان سي 1946 76 30 سكواسن اطاسيت سوفران بالك عطبطون تكاميات كتافين يتسوفران تيمشطاح امورا مقران في ثمورة القبائل والصادم كان امكاني جان اما سميتها اما تيموشوها اما لي ميتيني مارانزي افخار
افخار ثاثوط سفران داخل لابيتاسيون كابيل سفران تيموشوها حبسنت ديك سكاس 1976 دي لي زاني 70 سفرانت داك ماشي دي ليسن ce ne sont pas des livres سفرانت جرا لي ريفي كلونديستين بون ديال تايا 70 دساون 70 71 72 تفرد يوث لا ريفي يطيج بون تارون ستفينا ويت السلحاين كرا بون كرا لي ميليتون اكسانا كالخيوط اكد لاكاديمي بربر تفرد يوث كان لا ريفي تامشطوح اسمي تفثيلت كرا من الماذن دي زيتيديون يتروحون كاكين ار تسداوي تروحون على كل مولد معمري اللي سوفون تفثيل تاكي دا شو كان دروس هكا تفثيل تاكي واقيلا فرنسين ثوغال تبدل تبدل اسم ثوغال سما ناس ايثرين راه مسكين ولاد ايثرين يغال يغاب ولا شي لا ديسباري دونك ولا دي طجاكي ثوغال ديسباري سورتو ضرب لافير لي ديبوزور دو بومب بون دالا شنيغي دي سوفورن لا ريفي طيج بون يالسن الا اسماعيل المجبر مازال الدلح الا هارون فلاس يعفر بهم وتلا قاسي الوناس ثان دي مونريال قلا عطاسي قلا انا كاين الا شريف يحسن جوعني تيزين ثلاثه الا يون الشاب سميس نثياني هكا عطاسي قلا ماشي ديونا ندير بنادم لافير نهني يدي سوفورن طيج ليديسيون داران لان يديس المولود معمري دا شو كان ماشي دي ثمورث اما كنت تزرام مولود معمري اما ذون قالني كوراست فرانسيس لي رومون اما ذين يورا في تمازيغ تيشبان تجارم تمازيغ ناصي محمد محمد نابويم كابيلونسيان الشيخ محمد وكذا كيما راه دي فرنسا يدفعون نتا ليديتور محسوبه كان لو بليز امبورطون ليديتور ماسبيرو فين يعني لي زيتود في لا بويزي نعشو مثل لي رومون يبوس الواقي دي ثمورتي هي سي لانديبوندونس دا ساون زعما غادي دير اما كنولاش يدليسن لانديبوندونس دا ساون ارمي دوفيرتور كان ميت شطح هاكين لوفيرتور بوليتيك لا من اكسبسيون كوميم الا قاتي دير بنادم بون دي مزافيين سوفران ديونوث لي سورسن دي غاردايا وقفل لوفيرتور بوليتيك سوفران دي دون 1985 سوفران دي نثني سان كاشيطاح لوتونومي سان الماتيريال سان لي زامبريميري سوفران دي سفران تمزافيث شو كان وران سيسكين نطارف يسمي مطاولنا الفرح يمطاولنا الفرح حتى فهم ان كونت روندو يفرض دي ريفيو اول لا ريفيو اول نيك لونسي معمري كنت ياسين en 85 il a un compte rendu à fait c'est la seule exception sinon c'est l'indépendance de Saoun arming les Bosniaques كورام ولا شي دليسن نتمازيغ في ديفرنت ديسمورز داني لك بنادم ديفدار شران تقصيرنا كاين عمر مزداد ولا نكين بوندين جارفا نورا انت يورس الجهان كسي الجهه محسوب والمشاوره لا يهكا هكا كرا قدريس ندير وقت النين لي زاني 70 يوريس ني لاسناد الناس نساع كتاف بون ستمازيغ بالك انت دون قالني كتار ودون قال لنا غادي سفرا الناس المزمره غادي تسفرا غور لي زاني 70 لاسناد دار الناس دنويش ديالان يريس دو ديبارتمون دي لونغ اترونجير يزديران عمر مزداد ولا كاين داغا تضرايد ثاني ولا ديك تضرايد وري راس الوغد تسفرا شي طاح كني عفتينا في الاورتوغراف كيف بون ديبارتمون كي ديالان دونك ولا مارمي 89 تساون بغيت ندير كشي طاح تبورت في ليديسيون كين شبار بين هاد ليسام زوارون ديفرنسي لوفيرتور بوليتيك الناس الشيخ محمد ما كان يموت في السيافور بين مولود معمرين وكان كرا بوسان كان يفرض ودريساكين بوسا دوا ديس باش ديفار لو ليفر شبار بي سوفرانتي دما كان اكونت دوتور محسوب رساله ليديسيون الشيخ محمد l'édition proprement dite amzouaroum donc c'est l'ouverture politique à Daguid Bouchen
c'est un homme de grande valeur. Bon, on est quand il y aura Sagoudent, il a eu des menaces, il y aura les rouleurs Tunis, de France. Bon, Bouchen était souffrant, Natas était souffrant, et bon, il souffrant de Jarrom Saint-Mazir, bon, il est introuvable, كيف خاطر بون تسيرول شويه ناس دياوزن يسفران سي محمد مولود فراون ماشي ونا المامري ونا نولد فراون وكان 1960 ياوداز بوشان ديال الجزائر يسفرد سين يدليس نسالم شاكر يمازيغ ناسا اكد اون ديسيني d'études berbères c'est un livre bibliographique. Il souffre d'arni, il a signé Thouram Saadit Yassine, a fait Miguelat chante. Voilà, bon, si Dassaouen, la Kouga de c'est l'ouverture politique d'Assaouen, c'est 89 d'Assaouen, nous le faisons les éditeurs Niran, nous connaissons pas les cas de en 1990, une première maison d'édition, à coup de Youna, bon, ça a l'air blissé, il y a Jdagizi, il y a l'école polytechnique, bon, Montréal, à Saint-Taleb. حسن طالب بون خدمت داك بتيت ميزون ديديسيون نسميها ستيرا édition ثيرا نقدر نسالم هاد نسوفر كتاب فيناكين لو فيشي دوكيومونطاسيون بربر نسوفر ديوت يغال يروح فرنسا وهكا يغال تحبس سين داساون نولفات لي زيديسيون ثيرا النظام تيقاد نيجي يديسفد براهيم تزغارت دي فكايت مازال ثارثورا الا دي الانترنت الا دي فيسبوك كتاخذ السنمت انت دي فكايتي قلا والسنه كي يعدان مغاصه كي يعدان مزار دي ثمور يعداد داك الخسر شي طاح ان يد ابراهيم ان يد بلي يبغى ديسفد ديونا كبخام دي فكايت إنك دخام يدير دياوين يدير يلين مرة يدير سناقين يدير تفغن في مازيغ وزرار ندير صوت ديال شغالاكين محسوب يبغى دياوي 500 يون باش تولينا كراشي نعمل لي بوت سواطاس باش هادي دونك كانت لي زيديسيون ثيران عطاس سوفور انتد يجرين كوران يدي فغان لان يدي سنيني كوران محضرة بيت قاسي يتسالو مطاس زرام يراد ليترونجي دار بيركام يستخفي يراد لو فيو مي لا مير يراد يوني سمايس تاتا ونيتيزي وزرمي ديفا يسوفور تستخفي دان ديتيزي وزوم لانت لي زيديسيون لوديسي les éditions d'Odyssée, les années 90, ils ont fait des éditions d'Odyssée, ce fort en tête de Stromith, l'Odyssée qui a dans le Père Camus, il se pour dans le Père Camus Stromith, ou d'avant il se pour de travailler, il se pour de quelques lycéens, Ramadan d'Ashab. رمضان صحاب يسوف غدا نقدر اللي ستروميتي كورا في لي غرافير روبستر يسوف غدا كاين ميزمر لي زيديسيون مهدين ديزيو زوين لا نسوفو غدا نتا ياود دي سفرانين نسيمو عندهم دي كورا ولود مامرين و بويم كابيلونسيان ياود والسنه دان وقيلا تقول كورا كاين الفراغ يسوف غدا لا تراديكسيون بون دي بروفيت de جبران خليل جبران النفي سميتو ليساكي يورث حسين لونيت دونك كان 4-5 لي زيديتور يدي سوفور كتابين ستمازيغ كاينين اللي غاون دير سي 2009 تساوي نكدا شي بونسان شتاكي مثلا قبل مثلا زواروت تمزوالو زمرات دينيغ ساعة الزهار خاطر بون سيزي كنزيك غالي انت ديكا كيري فاسنيو كتابين هكا تقديمين اما تيكا داكين الفيشي دوكيومونطاسيون بربري يدبدلا ذي الوقت ني محسوب بون لابونمون يسهل شفيغ ذي لي زاني 70 بون ذي الوقت البوم ديال زمرات تخدم لابونمون ارتيكا داكين ارتيكا داكين ديتفغن الفيشي دوكيومونطاسيون بربر سوما واش فيها راه مليح ما اناش فيها كان بليك سيتي براتيكمون سامبوليك شغل لارجون تبوش كان هكا ديدري من يمجطاح ينسك لابونمون كيضاود كتاب السخام
ديال البوسطه تروح سلونفلوب فيه شي دوكيومونطاسيون بربر اكيد دابا صحه ما تخلص دونك ديك هذاك ساعه تنسيزيك توالي خثنت السين داساون مونتيور دا كان يدليسن دي قديما نراوند ساعه بون ساعه يوم الديكسيونير en 1905 تيفا ديكسيونير شاوي فرونسي لوريجينال سفو سيغورا سالم شاكر فكايت يعني ولا استحقت الدنيا معنا روحانيين يفكاين ان اوريجينال بون بوليفا اللي فرنيو ندير 450 باج تقبايليت يروح يديون وكولي مش قاعد يديون سي فرنسا واقيلا داكي كولي باش هضروا دي بويضار بون ساعه بين سي دير والسنه دان كاميلا كوست دي جاردان بون يفكان تاكين سوفراز دان ليفرتيسمو حتى المسكيت سنطار حتى ندي سبيطار فكاين شي راك ديسن بون دي قديما بغيت نسخر اسمي كي غاسلنا الراغ ناك نفسن غورش دونك تيكتاب هنا سيزيك مالاتر غوراكا قرا سوي يفاني بواس ادفغ تو يفاني بواس اش تلقى سي موتيفاسيون بيرسونيل سي با تري امبورطون دا شو يبغي محسوبيك سان الساس مالات توالي تيكتاب اما دي تيزي وزو امان تاع نظام يتغاضى يلحر خاطر توالي غطاس دي فوت تيكلانس داخل بون لي فوت دورتوغراف لي فوت كاين بون ديال الوقت نيت تفران داتاس قد ليسان يشبه ربما ما كنا عندنا لي بريون يتسفورن اما لي زوتور اما لي زيديتور مقرا سوا يفاني باس هذا نسفور الحاجه هكا زديكن دونك اما لورتوغراف اما لا بريزونطاسيون ماتيريال لا ميزون باج ويث كان اش تلقى داني لا كديري هو الفلاس ثاقين ويث كان معليش تمازيغ ولا شنو غير في لا كاليتي هذا تساون كاش تلقى شي با داكور دونك داكشي يبوين ني غاس نكيني هذاك الباركور كينو ني غاس بون نغا داوي هكا شي طاح لا كاليتي سميتها ما ديال لورتوغراف ما دازيز دي لا ميزون باج ما ديال الكارود بون داكشي تلقى يبوين وإذا نيغاس لا بلوبار دي بربريزونس ناثن اما دويد سميتها ما دويد الجزائر اما دي ماروكيين اما واسناغ فيزيكمون ولا ميا خرصهم يبواس وساغ نضر اسماعيلي ناس وهكا نيغاس افيك ان ريزو ماكي بالك تجبد ودي يتسالون بون تجبد غيني الان بون تاكي تم زواروت دونك je voulais apporter quelque chose dans la bonne direction. Je suis très exigeant sur la qualité de la langue. La qualité de la langue. Quand on se fera n'importe quoi. ما تشي غاديفكيونا ادليس ماشي تقبالي تمازيغ سوفور كان الا نشتاقي موغير اتصيد قارن معليش بون ديم دوكالي ولا لي زيديتور نظام ولا لي امبريمور قارن لي ليبرير قارن دكاتره معليش لا كاليتي محسوب صولا لا غورس الى بليطار نسيو غورس كيشبه ربي اللي كذب يشبه ربي اللي تزوره كسنا يمزوره يقول قال موقر مليح لا كاليتي لي زيكونوميست سان تيوري ساين تاكل هاد السنه محمد وعمر وسالم سي ان انسينيون ديكونومي نتقصيرا كان نايد دون ايكونومي لا une théorie ما راه يلين سنات لي موني الحونت دي ثمورت انك لا موفيز موني راه يغلبن لا بون موني لا موفيز كاليتي راه يرنون لا بون كاليتي نشتاقيش بربي لا دي كلش اما كنا كاينين مادام ذاك شوالت الخريف نبغي النضال ما الا وين يخسر كراسنت هادو غير هذا كنت كاش تلاقي يشبه ربي الا ولادي تكتافين مالين سوفو تكتافين نديري لي فوت دورتوغراف تقبالي ثنين ليزيبل لا نيولوجي تشهر لا بونابورتياسيون ولاش نهضر خير كان بشكل مره لا ميزون باج تروح هكا تيكون تاخذ دي باج بلونش تيكون هكا اش تلقي ديري خاطر بون تصل غاشي يقارن مراد دمكان لي سيوران استقبالي ثقي ونفهم بون فغان غير معنا ونفهمنا راه خاطر المنطقه داكي ما راهي تصاوضون لا سوفر كان ورتمكن لا كاليتي يا با دو كوريكسيون يا با دو ليكتور فوالا تيكا داكي دونك لا كاليتي دو لا لونغ
La qualité de la langue, je suis au niveau matériel, je donne la préférence, je ne suis pas contre la néologie. Il y a beaucoup de confusion. Enfin, je suis intervenu à l'université de Sedaouit, le département de Mazir, la néologie. La néologie, les néologismes. نيغاسن امثا قاين ندوا ما تروح للطبيب اكيد تسوى يوث نتاع قيد الصباح يوث في 12 يوث تمديت ورز ميضرات تخدم ضاع روبا كومبلي تاع قاين ندوا يا تصيك خدم دي روبا كومبلي اطفضين باج كود ربي اطفض باغ اكزومبل اون لين اطفض ديك 54 مسلايين ذلك مثلا الانترنت يتشور تولي تقول لك نقرا رايك تقول لك كراتيطي وبارجلا لي ميساج c'est une nouvelle langue qui est en train de se constituer. Donc, نتحدث على طاس عفاش تلقي سيرتو ماذا الحاجه محسوب لا ليتيراتور فلا بونسوس كامل من وين الصوضنا ديالهم ادليس لنا على كل حال ديجا فغند ادليس لي ماتيماتيك بعضنا مثلا محسوب بسي فلاش ان تريون اللي قد تصدف اسميس وزمي ضرب داوي تماشي باش دينا التريون un triangle, un carré c'est un carré, un parallélépipède, une fonction, une bijection, il faut une terminologie scientifique. C'est dans un domaine restreint, c'est dans le domaine scientifique. Les romans, par exemple les chanteurs le message d'un chanteur, il a qu'à les faire sur place. ماشي مثل التاغوش تسنى تقدم مع الديكسيونير المقرأة شو تواجه dans la communication orale مقرة التياتر أما دار أما دويات ديثموت التياتر والتفضل راه تصل النيولوجي خاطر التياتر c'est un acteur sur une scène qui est en train de parler à un public la compréhension il a قاتلين instantanée ماذا الدومين سيانتيفيك ثاني فهم سلاك لا نيولوجي نكون الى غاشينا سخلاظن on peut en parler ماذا يعني لا ليتيراتور لا بويزي سورتو لي ليفر بور انفون غاشون اش تقول الى قارن لا نودي دي قارن باللي ميم لونسينيمون بطرق لي فاز ليديسيون ميم لونسينيمون كي مرات خبايليت ديث مورت bon قارن باللي سي ان انسينيمون ترو تكنيك هذا سنورا شي مشطح على كل هذا سنرزنا قاروس لو فيرب لا بريبوزيسيون ثاقي الوغ كو نورمالمون سيرتو ما راه يلينا كدير شي مشطح تمسلايتيك زوارن ماشي لا غرامير كوني اون في ان انسينيمون ترو تكنيسيست ما كنس لا غرامير نيغا داوين voilà donc c'est comme la qualité ديك اللي سي الا قاد يلي زديك واذا تمسلاي تمسرح لا نيولوجي بونثريها شو كان بنادم الا قاد يسيرحو امثال قاينا كي ندوا يدو درا فوالا دونك كاين يعني لورتوغراف فاش تقدر نزبر نوي اول فلاس لورتوغراف يستخدمها en général جمالين sur la norme de l'INALCO. La norme de l'INALCO, c'est en gros le prolongement du travail de Membering. C'est le ministère de l'Éducation nationale, c'est un peu technique. L'orthographe de l'Éducation nationale, l'orthographe le HCA. Donc l'orthographe, je m'aligne sur l'INALCO, sauf exception. أرزيان بزار أدلي سنين في براسنس إنك فوالا إنك تسوغاش اللي سفران إنك مولا شغلي فثنارو كان avec une écriture phonétique نعرفش معليش شو راه اللي محسوبة كان une raison valable زبالة نخدم كان voilà je vais bien voilà donc là بالك حاجه غادي دير نور نعاود سوفغارد ديال الديكسيونير تمازيغ لي بيان دي تيزي وزوم وذا سوفغارد دي كونت دو فيغي كاين دي تموت الماروك الا
نكان شتقي دار نيغورين يسان زعما قران خاطر نيغاس دي ثموت القبايل ماشي كانت قبايلي ثلاث نسفور الى قسيار غاد نسفور ثمازيغ نتمورا النظام يوكل خرصوم واذا لا ديال خرصوم ادوارين سوالن ترى وين زمرنا ثيغار وين زمرنا كان ثيغنا غاشو مي خرصوم ثوالينا خاطر غاشي ثورنا سلن بلي ثلاث مازيغ ديال المغرب ثلاث تموت ليبيا ثلا بون شو كان يلها ما ولان خرصوم كان ليس دو طون ان طون ولين يون سوفغا دي ديكسيونير راكي وسوفغا لي كونت دو فيكي دونك ثورا السلامه ولا تقبالي تي لاقا تفغ المرد البغين بون الماروك نغادي تموت ليبيا سوزكا هذاك فوق وليو سيوت الحاجه في فاش تاكين ثورا بون لما نوفينا فريد كاين راس ماشي كان لا ميزون ديديسيون ارايلين ولا ما يسموش القبايل اطاسي كلا الناس مش 4 5 كاين لا بون شو كان راس باش نسمو غارتيتا نراس نمال بغينا قادرين في الميزون ديديسيون دي ثمورت الجزائر الى قاتل يوث ناس بون الماروك والى قادرين ثموريين